قولي اللهم لك الحمد. نخلي بصمة ديالي في الفن ونطور من راسي وموسيقتي توصل للناس اخرين، ونطور من راسي ونكون امرأة ناجحة في الأعمال ديالي وفي حياتي الشخصية والعملية بجوج. أنا باغي نكون رجل ناجح في الأعمال ديالي، ما نكذبش عليكم الدراري والله العظيم. OK ريم، بغيت نعرف دابا بصراحة شنو الحالة الاجتماعية ديالك؟ أواه، عندك تقول لي مخطوبة ولا مجوجة؟ حالة اجتماعية كيفاش؟ زعما statut ديالك، célibataire ولا مرتبطة ولا؟ هادشي من الأحسن نخليه لراسي. أنا اللي عارف علاش سولتك هاد السؤال. علاش؟ حيت بزاف فاش حطيت story ديالي سولوني، كيف ما قلت لك كنحط الناس يسولوني عليك، ما نقدرش نقول لك شحال من commentaire، mais بزاف كيقولوا لي ما هي علاقتك او لا شنو علاقة الياس، شنو علاقة ريم الياس المالكي؟ تخليهم يسولوا. لا بصح والله لا، الناس بغات تعرف شنو علاقتك بالياس المالكي. شنو نقول لك؟ انت اللي عارفه، انا ما عارف واش كاين. لا لا، ما تقوليش ما يعرفوا واش كاين شي حاجة ولا ما كاينش شي حاجة. ما تقوليش، خليها X، خليها X، خليها خدام في المطار، خليها شي حاجة بينك وبين الياس. ايه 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 ايه، غتقول لا. سولو. كنضحك. Oui. Non non. Oui قلتي oui. Non non non، ما قلتش oui، non non. OK زعما قالت non ما نجاوبش على هذا السؤال كاع، ما قالت non ما بيني وبين والو، قالت non ما نجاوبش على هذا السؤال. هذاك الشيء social media وضاحكين وصافي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. انت اش كتقول؟ واش مثلا في الكليب الاخر ولا الاغنية؟ واش شحال من اميره اماراتيه وقطريه وعمانيه خليتها على قبلها فاش كنت تما؟ الاخرى اللي درتي واحد la story وكتقولي كتغني زعما على الراجل اللي بغيتي وقلتي الياس ولد بلادي. شنو زعما؟ وصافي. والله تا كتبغيني بالله ما رضاتش تقول. خايفة صحاباتها يقولوا لها تصاحبتي مع واحد هبيل. والله تا خايفة صحاباتها يقولوا لها تصاحبتي مع واحد هبيل. والله تا كتبغيني بالله ما تلقى بحالي. تا سير انا اللي كاين دابا في السوق. ايوا علامة ديال الرضا شناهي؟ راه هي الضحك ماشي السكوت، راه الضحك هو اللي كيبوح بان هاد السيدة باغاني. ضحكت شي 6000 مرة على هاد السؤال، راه الضحك. نقول لك هترت تجنج عليا. كتبغيني الدراري والله تا كتبغيني، وانا باقي نفكر، ما باغيش نتسرع، انا باغيش حيت انا مطلعيني الدريات، لا تجوجت ولا تصاحب الدريات مابقاوش يبغيوني. فهمتي؟ لا كاين هبلات شي حاجة عادي يقول لي الا ما باغيش تجاوبي. لا ولا كون كانت شي حاجة والله تا مخبيه، شو باينة من عينها باينة مخبيه. كتبغيني؟ Non je pense ما كتبغيني. انا شوف حياتي الشخصية عمري غنخلي. ولا عمرها ما تقول لك اخويا حياتك الشخصية، هي انت تسول على حياتي الشخصية، انا ما عمرها ما تسولك، انا من عينيها عاقبة راك تبغيني. خرجها داكشي اللي تنعيش انا، يعني que ce soit نكون célibataire ولا en couple ولا، عمري غنقول شي حاجة. الحمد لله. OK الى ربحت راه ما قالت ما قالت لا. 6% كتبغيني، 6%. C'est pour moi. OK الا دابا كان شي projet vidéo clip ولا فيلم مع الياس لا ما نبغيش، لا الله يهديك. واش انا السيد صاحبي في الامارات، في دبي، في ابو ظبي، بارك معايا، صونا لينا محمد رمضان، دوا معايا 2 دقائق، قطعنا، بغى يعاود يصوني الدري صاحبي قال لي لا صافي، الدري قال لي مرتاح معنا دابا، قال لي هو عنده فترة سياحة ما تضيعش لي وقته، ونجي انا ندير vidéo clip مع ريم فكري ولا اغنية. لا انا دابا ما غادي ندير لا اغنية لا فيلم لا vidéo clip لا حتى حاجة. انا دابا باغي نرتاح، انا دابا باغي الناس، انا باغي الناس، باغي الناس. وباغي نفيق وناكل، نشرب الماء ومناضه باردة والنعاس، مبقيتش باغي حتى حاجه. والتليفون كيوصلني كلشي في التليفون، المهداوي لا لاح شي حلقه، بوعشرين لا لاح شي حلقة كيوصلني، انا ما بقيتش باغي حتى حاجه. مالك تبغي ديريه؟ علاش لا؟ وانت شمن علاش لا؟ تيمان لي انا راه كريس براون صاحبي يا ريم فكري. دابا بغض النظر على تيك تبغيني، انا راه عندي صاحبي سميتو كريس براون. الا كان لا لا شي حاجة ديال الخدمه. والله لا درتو، والله لا درتو. نمشي نديرو انا مع هيفاء وهبي اللي بغات تهبل عليا، ولا نمشي نديرو مع غاده عبد الرازق، ولا نمشي نديرو مع مريم فارس. ديك النهار قالوا لها راه الياس، قالوا لها كاين في الامارات، جات تجري من البحرين، حتى 20 كيلومتر بيناتهم، جات تجري على رجليها، قفضت وجات تجري من البحرين. لا لا، انا باقي ندير نشوفوا اليسا ولا نشوفوا اصاله ولا ما بحال هكا، why not. شوف الياس تبارك الله الا واحد عنده واحد l'influence كبيرة في المغرب و تيضحكنا تيونسنا، la vérité عزيز عليا نبقى نتفرج فيه وكل شيء، زعما c'est un personnage magnifique وكلشي تيبغيه في المغرب، واخا ما عرفتش يديروا راه تيبغيوه الناس تيحبوه يعني. ما شوفي ريم، حنا ما همناش في الناس، حنا الناس يقولوا اللي بغاو يقولوا الناس، حنا نهضروا على مستقبلنا، حنا نهضروا على المستقبل ديالنا. الناس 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 غنخبط مكان ريم، هيا والله حتى غنخبط مكان ريم، هيا مكان ريم غنخبطها. الناس الناس قالوا، الناس الناس داروا، الناس داروا. ريم نساي الناس، فكروا حنا في مستقبلنا ريم. الناس راه كيقولوا، راه فين ما مشيتي غيقولوا الناس ريم. اوه ما نشربش هاد jus d'orange دابا. Même si انا je sais هو داز من شي فترات قاصحين شوية في ما كاين حتى حاجة قاصحة عليا انا الله عز وجل عاطيني الصحة وعاطيني كل شيء، ما انا والو. انا ذاك الايام مشيت دوزتها ضحك وكارطه، وخرجت معايا انا فلوس من الحبس، كنت كنقمر على باكيات ديال الكار والعيطه، انا خرجت معايا شي 6 مليون كارو. لا لا مشيت نشطت وتفرجت في ماتشات، تفرجت في اولمبيات، تعرفت تما، انا تعرفت على يمين يامال تما، تفرجت فيه في اليورو تما. شوفي لالا ريم اللي خفافت عليك تقالت عليا، نقول لك واحد القضية وحي حاجه، حنا راه معاك ولا غتمثلي معايا واحد الفيلم، ولكن ماشي دابا 2052. حياتو c'est pas facile و je suis sûre qu'il a un bon cœur. زعما قالت لي زعما un bon cœur، زعما راه المدير ديال البنكه ديال السياج كيعرفو، حيت بصح انا ملي كنمشي للبنكه ديال السياج هاد المدير راه كنشوف المدير كيعطيني jus d'orange وكنبرك انا وياه. اي واحد تلقى عنده background، الواحد ما خصناش نحكموا عليه من شنو كيدير في السوشيال ميديا. راه انا في انستغرام ماشي انا في عندي des trucs ديالي تنخليهم لراسي، je suis sûre que حتى هو غيكون بحال هكاك. ويا ريت يجي داك النهار وريم وتجي تشوفي، اقسم بالله راه لا عندك الحق، اقسم بالله لا لا ريم لا لا عندك الحق في هاد الهضرة اللي قلتي. راه شي نهار غتجي غنتغداو وغتشوفي تتيا، اقسم بالله لا هادشي اللي قلتي عندك فيه الحق، والله من العظيم لا عندك فيه الحق. بنادم كيصاحبك في هنا بصح، كيصاحبك هنا راه بصح، ما عارفينيش انا راه بي كيدوختو بالماكله بالفورشيط والموس، بديت كندير ال classe ال classe، وعطيتو واحد اللحم ديال الملجمه تحطونا دي déjà راه حطيت لي اللحم قدامه وتحط langouste والكلوفيط الكبير، وبديت كندير بهذاك بالموس والفورشيط مع كتلاصق فمي ناشف، بديت كندير هزيت واحد اللفته حمراء وانا نعطيها لصاحب جيرار، ثلاث جيرار بحال هكا، بديت كناكل واحد المصري عطيتو حتى واحد الكفتة. ترى ملي نجيو لل classe classe حنا ما ندويش على ال classe اي، ما ندويش عليها في الطريق ديال les médicaments ديال dépression داكشي كل ما مزيان، mais en gros مهم. ريم شوفي ما نكذبش عليك، انا كنبغيك ولكن ما باغيش نكرفتك بنت الناس. انا ما كنسافرش، ما كنمشي لتا بلاصة، انايا كتجيني داكشي اللي كنحتاجو في نهاري تيجيني لبيتي، وكنفيق كندير شي فيلم، كنبقى ندير نشرب مناضه ونشرب الماء، كنتفرج، كنشد ندير 1xBet، كنلعب في شي حاجة، نبقى نتلاها. او عندي راديو، عندي راديو ويلا شريت لي الحجر، او عندي راديو تا كيجي الليل وكنقول الحمد لله نهار مشى بلا مشاكل وكنعس. ما غنجاوبكش في الواتساب، ما غاديش غنكرفسك، واخا كنبغيك je t'adore oui bébé. ولكن انا حياتي فيلسوف، انا حياتي تسلا. تسلا راه كانت كتهبل عليه بنت الامير ديال بلغراد، وماشي ما بغاهاش واحد. الفلسفه ديالو هي الاولى. والله الا كنبغي كنارين فكري بالله وغنغير عليك لا تزوجتي ولا تصاحبتي، ولكن ما والله الا كنبغيك بالرب. انا تنقول لك غير على حساب انا dépression كيفاش جاتني، كل واحد كيفاش كتجيه. وانا حتى الخدمة ديالي هي اللي تتخرجني من ال dépression، يعني منين il suffit انني ندخل غير. انا كيخرجني القمر من ال dépression. ملي كيجيني ال dépression كنشارجي شي 4 المليون وكنخسرها، كنقمر فيها كنخسرها وكنخرج من ال dépression. بز منك كتخرج من ال dépression، تبقى يبان البوك ال dépression، تخسر 4 المليون بقى يبان البوك ال dépression، هو اللي بقى يبان البوك تا 4 المليون هي الزبي ماشية لك، وبقى يبان لك ال dépression. غنقابلو حنا ال dépression، تا فين يبان شي dépression 4 المليون ماشيه؟ ساكن خسر ديك 4 المليون كنتجاوز الفترة ديال ال dépression. تساوي الفلوس والو قدام ال dépression، المهم هو نعيش فرحان. وفي خبرك l'inspiration كتجيني بزاف من الحزن ومن ال dépression. ملي تنكون فرحانة ما تنقدرش نكتب. في اخبارك رافينا اللي كيلعب مع البارسا ودخلت نيمار تيك توك here we go. كون فرحانة ما تنقدرش نكري، je crée pas. Je pense كاع les artistes ils sont comme ça، ماشي كلشي، ولكن المهم la plupart اللي تنسولهم تيقول لي نفس الحاجه، يعني الدراري انا artiste ولا شنو؟ Je profite من هاد la dépression ولا من هاد الحزن باش انني نكريي شي حاجة اللي زوينة ونرجعها positive اللي غتنفعني في la carrière ديالي وفي الخدمة ديالي وفي حياتي. واحد النهار انا بغيت ندير بحالها، جاني dépression ما لقيتش ما ندير في 2014، وانا نقول انا نفرغ ال dépression في شي حاجة اللي هي فن. طلعت للسطح وصبغتو بالشيبي، جا الوليد خلا دار عشتي بدا عليا انا سابغو بالجزم بالاحمر، وانا قلت زعما ال dépression نخرجوه في اللون الشيبي، لون ديال السماء، ويبدا عليا باق، بدا هذاك السلوم طردقوا عليا، بدا يقول لي تا البوك انا سابغو بالجزم بالاحمر وانت باك تصبغ ليا. قلت لا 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 dépression بدا باق باق. والله العظيم اصح بغيت نخرج داك dépression فن. الدقيقة شحال؟ 24. من راسي وموسيقتي توصل للناس اخرين. اللي كيضحك يضحك على مو. راه واحد الناس واحد المراة ميته حدانا ما شفتوناش لابسين الكحل. اللي كيضحك يضحك على مو، ترحموا على المراة راه ميته حدانا هنا مرا. نطور من راسي ونكون امرأة ناجحة في الأعمال ديالي وفي حياتي الشخصية والعملية بجوج. جيني فكري نقول لك واحد القضيه. دابا انا وياكم كنا مصاحبين، ما كنتيش تبركي حدا صاحبة جيرارد بيكي وبيكي يبرك حدايا. هنا بنادم يخدم عقلو، بنادم ما يكونش كامبو عاوتاني. OK ريم، بغيت نعرف دابا بصراحة شنو الحالة الاجتماعية ديالك؟ حالة اجتماعية كيفاش؟ زعما statut ديالك célibataire؟ هو بحال اللي داخل عنده المقاطعة قال له شنو الحالة الاجتماعية ديالك؟ كنضحك انا بحال اللي كاع ما غدا غيجي الصباح وغتجي العشية وغيجي الليل ونهار اخر مشى نقص من العمر، وغدا عاوتاني غيجي عاوتاني الليل وغيجي النهار، الملل وكنضحك. تفوه بارد الكتاف بارد النفس. ولا مرتبطة ولا؟ مرتبطة بيا خويا، عندك شي حاجة كاين شي مشكل قوليها لي، قوليها لي باش تفيق. هادشي من الاحسن نخليه لراسي. انا اللي عارف علاش سولتك هذا السؤال. علاش؟ حيت بزاف فاش حطيت story ديالي سولوني. هاد اللقطة دايزه فايش مني شيفا واقيلا. واش هاد الرياكتيت على هادشي في stream غدا البارح؟ الياس سولو. سولو سولو يحكي لكم ما جاري وخوروه ساسوه البنات في الكباري. كنضحك كنضحك. Bisous ريم. Non non. Oui قلتي. ماكم ما حملتونيش، قلت لها bisous ريم ما تصرتش لكم، ولفتو نتوما الزنق والانستغرام كما دازت صحيبي بيكي bisous ريم، لا داك الياس كيسكن في السطح، لا bisous ما دوش، ماكم ما حملتونيش. Non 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 ما قلتش oui non. كيفاش تتي ما قلتي شوي تتي؟ تي ما كنتي تتي راه صاحبة جاستين بيبر دابا تموت عليا انا نتصاحب معاها، تي واقيلا مسطيها. واش في اخبارك شاكيره دخلت صفحة تويتر ديالي اليوم لاحوها في ماركة؟ واش في اخبارك شاكيره اليوم دخلت صفحة الانستغرام ديالي والصفحة ديال الفيسبوك ديالي؟ هادي واقيلا راه باقا ما عارفانيش انا. راه والله تنخليك وندي لالياتك. Okay، زعما داكشي social media وضاحكين وصافي. ولكن راه من نديك المالديف ونبدا نقرد لك في الدلاع وفي ال mangue. مثلا في الكليب الاخر ولا الاغنية الاخرى اللي درتي واحد la story كتقولي كتغني زعما على الراجل اللي بغيتي وقلتي الياس ولد بلادي. شنو زعما؟ وصافي. تموت عليا، تموت عليا، كتموت عليا. تقول لي مثلا يخيروا يقولوا لها شكون بغيتي نقتلو انا ولا هاد الدري اللي داير نضادر الجن، تقول لهم الجن، تقول لهم قتلوا الجن، فهمتي؟ كتموت عليا. اش غنقول لك؟ حشمتي. لا صاحبي، السكوت والضحك، الرضا والحلوى مقرده، فهمتي؟ لا كاين شي حاجة عادي قولي لا، الا ما باغاش لا ولا تجاوبي. ما كون كانت شي حاجة non. صحاباتها غيغيروا، صحاباتها غيغيروا. حيت دابا انا هاد la prochaine fois ملي كنجي من كازا تبعوني جوج دريات الدراري بطوموبيلات هامر كحلين جوج، مني كيديروني الوسط كيبداو يرشوا عليا في واحد المزهر، كيرشوا عليا في المزهر، ما عرفتش انا داك المزهر اش فيه، فهمتي؟ انا دابا متبع الدريات كيتابعوني كيطاردوني، علاش ما بقيتش باغي نبان بزاف؟ Je pense ما المهم. انا شوف حياتي الشخصية عمري غنخرجها داكشي اللي تنعيش انا، يعني que ce soit نكون célibataire ولا en couple ولا، عمري غنقول شي حاجة. Okay، الا انا داكشي ديالي اخويا والله ما نخرجوا ال personnage، انا ما مصاحبش. شي تجي عندي شي دريه دابا تجي عندي حدا الدار بالطوموبيل مع 11 الليل، اقسم بالله تنهبط عندها ونتصاحب معاهم ونبدا معاهم من اليوم. شحال في الشهر كنطالع بيا سيدي ربي انا اليوم؟ شحال اليوم؟ 63 في الشهر. تلا داك راه ال charge اليوم 23، اقسم بالله تنبدا معاه من هاد الليلة، نبداو الحب من هاد الليلة. انا راه موجود. شحال ديال الحب خازن وشحال ديال كاوكاو واكل. Ça va rester pour moi. Okay، الا دابا كان شي projet vidéo clip ولا فيلم شحال هادي ولا يمكن ما عمرها وقعات، تبارك الله عليه والله يوفقك خويا الياس. الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا خويا معاذ. كاين قصة دائما كتوقع لك فاش كتكتبي شي اغنية. زويون زويون معاذ وريم تاهي تبارك الله عليها زويونه مأدبة. لا لا صافي شنو صوني لا اخويا، انت ما كتسحبني كوبنهاغ لا صوني سكينة. سير هنا راه كاين شوية كاريزما ولدي، سير راه كاين شوية كاريزما. ناري بلا العقاد داير live، ناري ناري ثلاث ريسان. عندك مسلسل رحمه، كيفاش كانت التجربة؟ عطينا شوية واحد ال scoop عليه، شنو غيكون كيفاش؟ تجربه واعرة la vérité، الحمد لله. ديما فوق ما تندير شي projet تيدوز زوين، انا parce que التمثيل لا علاقة ليه مع الغناء، عاوتاني عالم اخر عالم اخر. وانا j'adore التمثيل حتى هو، عجبني الحال. والتجربة ديال الرحمة لا ريم، لا ريم، لا ريم، انتي زوينة، انتي اي حاجة درتيها ما شاء الله عليك، اي حاجة درتيها غتجي واعرة، انتي زوينة، انتي اللي زوينة. بالضبط. لا les acteurs، le réalisateur علي، اللي كتبت السيناريو بشرى، l'équipe كاملة كانت واحد l'énergie واعرة. C'était des gens hyper gentils. حتى القصة واعرة، ما نقدرش نحرقها bien sûr، خصتي تفرجوا فيها الناس في رمضان. شوية شوية. لا والو. لا. قولي لنا غير الدور ديالك شنو غادي يكون، ماشي القصة. بنت الفنانة منى فتو. تحياتي لمنى فتو، هرم من الاهرام السينما المغربية. منى فتو فنانة رائعة، je l'adore. غتكون هي فنانة في المسلسل؟ J'adore j'adore. لا زعما ممثلة. عندها دور، ماشي دور فنانة. عندها دور، non non، عندها دور، هي c'est لعبه الدور ديال ma mère وانا بنتها. انا كنت انا في هاد الفيلم كون ساكن حداهم وخير ندوز مرة نبان كنحل الباب وكنطلع ولا كنخرج حدا الحانوت. الاسم ديالي تتشبهي ليها، يلاه لاحظت. دقيقة شحال؟ دقيقة 313 او دقيقة 32 راه فتنا حبيبي. نجحت تخدم. المهم شوف، الموسيقى انا تعلمت واحد الحاجة، كتبها سجلها. اللي باقي يكتب النمرة ديال 32 غنفرع مو، واللي كيكتبوا 12 حنا نمشيو 12 نتوما، ولا ما لقينا فيها والو غنفرعوا منكم. بارك من التمرقين اصاحبي. ماشي تصارى واحد كيكتب لك 46، دعوت الله وشد ال interview فيه 46 دقيقه. لوحة وعاود نفس ال process، ما تسوقش واش غتنجح ولا ما تنجحش ولا هادي. و c'est vrai que بحال ساديو ماني، ساديو ماني كيتير كره للشبكه وما كيقولش راه غتدخل، ها كيضربها ها كيضربها، بغات تدخل تدخل ولا ما بغاش تدخل ما تدخلش، المهم ضربها، هذيك هي حلاوتها. mais ما تتنجحش لك شي اغنيه، تيبقى فيك الحال. bien sûr. c'est normal، ولكن الخيبه هو انه يبقى فيك الحال وانت داير شي حاجة حيت كاع مفروضة عليك، ولكن ملي تدير شي حاجة انت باغيها واخا ما تتنجحش m'en fous. المهم عاجبك. دايرها بحب نزيد دقيقه 99. حيدوا الدراري، حيدوا هادو راه باغيين يبداو يتمرقنوا، هادو راه كيصاحبونا هنا جايين كنلعبوا معاهم.